نادية كنت تحكي لنا دونك اليوم في الصباح على شنو قمت شنو وريت بالضبط؟ اليوم 8:15 كنت في البلكون بتاع دارنا اللي هو يعطي على الباركينج اللي صارت فيه الوقعة. من الأول قاعدة معناتها مانيش j'ai pas payé attention à ce qui se passait. فما كرهبة لوكاسيون اللي هي كرهبة سي شكري الله يرحمه فيها شوفور. البوزيشن تاع البالكون c'était une position de profil par rapport à la voiture, donc je pouvais voir le chauffeur. ما شفتوش معناها شلون لابس من الأول كيما قلت لك j'ai pas prêté attention à ce qui se passait. À un certain moment جاي شكون نحكي مع الشوفور جاي يطبس عليه ماهوش يسلم عليه معناتها نتاع باش يقول له صباح خير ولا قاعد يحكي معاه لا طبس عليه 5 à 10 secondes كيف اللي يبلغ له ميساج ولا قال له حاجه ولا je ne sais pas et c'est l'impression que j'ai eu de toute façon. Ce n'est pas une accusation, c'est une constatation. مشي خرج من الشيره الاخرى معناها دخل من شيره وخرج من الشيره الاخرى. بعد فما الطفله نتاعنا هذيا معناها هي شنو قالت لي خاطر عندنا طفله تجينا للدار تعاون باش تدخل هي للبلاصه زعما يفوكيلي لو كود البيبي يتحل بالكود اور elle n'a pas le code حللها سي شكري الله يرحمه كوانسيدونس. دونك هي دخلت وهو خرج والعساس ادخل للبلاصه دونك شافته الطفله دخل لبيته وسكر باب بيته. باهي ce que j'ai vu moi entre temps من الفوق شفت سي شكري الله يرحمه خرج شفته من الشافه خرج دونك من الممشى نتاع البلاص دخل في كرهبته حل الباب دخل باش يسكر الباب اميشما مازال ما تسكرش الباب خلط عليه واحد ماهوش يجري معناها ماهوش جاي من بلاصه بعيده نتاع يخلط عليه يجري وماهوش يمشي عادي. il avait juste une marche hâtive معناها une marche pressée ويديه اللوطه. je n'avais pas remarqué l'arme. هذا كله وانا معناتها مازلت نشوف حاجه عاديه معناها ظهرت لي سي شكري مستانسه بيه يطلع في الكهرباء مستانسه يجي شوفور العباد تبدا ماشيه جايه 8 متاع الصباح ماهيش مخر ماهيش بكري دونك لو موفمون ne m'a pas dérangé. ان سيغتان مومون وقف قدامه وجبد الفرد معناها طلع يده et il a tiré en premier lieu في البلار. البلار كان مسكر البلار مسكر. d'ailleurs كيف جاو les experts من بعد معناتها وقتها وين ils ont pu déterminer est-ce que la balle a été tirée من برا ولا من داخل. il a tiré le premier coup في البلار. le deuxième coup le premier coup c'était une seule balle. Le deuxième coup c'était une sorte de rafale فيها 3 ou 4 balles ورا بعضهم. c'est pas une arme automatique, c'est une arme normale. Mais le deuxième coup c'était plusieurs fois avec une intervalle قصيرة ياسر. نجم نقولوا اللي الضربة الأولى كانت بغرض تكسير الشباك وثلاثة ضربات اللي تلات بغرض القتل. Exactement. المرة الأولى كسر الشباك والمرة الثانية c'était dirigé vers la victime. نادي نحب نتعدل سؤال آخر. اليوم سمعناك في بعض وسائل الإعلام حكيت على ردة فعل نتاع السائق اللي صاحب في المرحوم شكري بالعيد اللي حسب تقييمك أنت ما كانتش عادية. بأكثر التفاصيل اش معناها ما هيش عادية؟ كما قلت لك انا البوزيشن تاع البالكون par rapport à la voiture c'est une position de profil donc je pouvais voir exactement ce que faisait le chauffeur وقتها خاطر انا من الاول ما كنتش نغزر له باش نثبت فيه ولا وقت اللي ما صارتش الحادثه مي وقت اللي صارت الواقعه قعدت نثبت فيه غزرت قعدت نثبت في القاتل ونثبت فيه هو. il n'a pas bougé d'un centimètre. Le chauffeur n'a pas bougé. أنا نعرف وقت اللي عبد يبدا قاعد وعبد بحذاه يتمس نسخيسكو يتضرب مش حتى يضرب بالكرتوش يتضرب ولا يدوخ ولا أي حاجة il y a une réaction humaine qui se passe اللي هي يخرج من الكهرباء يحاول يمشي يسعى في العبد اللي بحذاه فما بالك عبد بحذاك ودمو ميرتو شرت له ما تحركش d'un centimètre. والقاتل بعد ما ضربوه فما دراجة نارية من نوع فيسبا d'après ce que j'ai vu. Ce n'est pas une 103. D'après ce qui se dit, ce n'est pas du tout une 103.
C'est une moto de genre Vespa, voilà, couleur bleu ou noir, mais très foncé. يستنى فيه من الاول، انا من الاول جاي لي روماركي معناها واقفه مش بعيد على السياره معناتها واقف مش لا واقفه في حافه البلاصه اللي بيربانديكولير مع البلاصه نتاعنا، خاطر ليموبل نتاعنا هكا وليموبل الاخر هكا، هي واقفه في الطرف هذا وفيها عبد، ودابخي لو ديماراج نتاع الموتور قاعده تخدم، خاطر إي با بري الوقت اللي خلط عليه الاخر وركب فوق الموتور اللي قاعد يسوق نا با بري لو طون باش يخدمها طول ديمارات، وما خرجتش من شيرة الكياس، خرجت من شيرة الحومه اللي مقابلتنا اللي هي مغطيه بجار، دونك il a fait le tour ومشى، je ne pouvais plus le voir، ما عادش نجم نشوفه وين مشى. فوالا. دونك انت نعرف حالة صدمة في واقعة كيما هكا، حاولتي تهبط بالوقت باش تعاين معناتها عن قرب، شنو صار؟ انا وقت اللي صارت الواقعة صدقني ما نجمتش حتى نعيط، ما نجمتش حتى نبكي، ما نجمتش نعيط، ما نجمت نعمل حتى شيء، لقيت روحي ما نجمتش نتحرك. لا بروميير رياكسيون كو جي او وقت اللي قاموا العباد عيطوا صح، وقت اللي الكرتوش ضرب، وقتها الجيران خرجوا ونسمع في معناها في صيحة فزع، الجيران يعيطوا، نسات تعيط ورجال يعيطوا وبداو يهبطوا، وقتها وين جي كومونسي ا بانيكي، وقتها وين لي زيدي كلهم جاوني فرد وقت مانيش عارفه روحي شنو باش نعمل اون بروميير لو، يا ما نكلم البوليسيه ولا نكلم الاعلام ولا نكلم ما فامي. جي بريفيري من الاول نو با دير سا ما فامي، معناها بابا وامي ما قلت لهمش، قلت لهم اللي انا شفت كيفهم هما، خاطر بابا قام شاف وقت اللي تضرب بالكرتوش، وقت اللي قاموا العباد الكل، خاطر بيرسون نا فو الحكايه من الاول. نادي خلينا نحكيو شويه على التدخل الامني، كان شي تدخل امني سريع، حضر شي الامن معناتها بالوقت، وكي حضر قام شي معناتها باجراءات المعهوده فيما يتعلق بحمايه مسرح الجريمه، ومعناتها اللي نعرفوه هذاك على البوليسيه الخدمه اللي يعملوها في حالات مميزه. هو بعد ما صارت الواقعه معناها لحسن الحظ عندنا اون اجونس دو لوكاسيون دامبولانس جوست فوقنا، دونك لي زامبولانسيي جاو بالوقت، جابوا البرانكار بالوقت، الاسعاف صار بالوقت، الحضور نتاع الطاقم الامني سا بري دون لي 20-25 مينوت باش جاو. عاينوا البلاصه، ايزون ديليميتي لا سيل دو كريم، جاو دي زيكسبير، شافوا الكرهبه، شافوا الديريكسيون تاع الدم منين، من وقتها حاولوا باش يشوفوا اسكو ايفونتويلمون الكرتوشه جات من داخل والا من برا. فوالا معناها ليكسبرتيز صارت، الخدمه نتاعهم خدموها. Bon, peut-être qu'ils ont pris un peu de temps pour arriver, mais je sais pas, peut-être que l'information خذت الوقت زاده باش تخلط. فوالا. باش نختموا، نعرفوا اللي انت تو كنت في التحقيق في الجرجاني، شنو هما الحوايج اللي نجموا نحكيو فيهم، اللي نجموا نقولوهم، واللي ما نجموش يسببوا مشاكل لسائر التحقيق؟ والله انا توا effectivement كنت في التحقيق، عطيت اقوالي اكثر من اقوالي. هو معناها سامحني نقص عليك، توا وقتاش كملت من التحقيق من الجرجاني؟ وقتاش خرجت 10 واش دخلت على 10:30 تاع الليل. شنو فما جديد؟ شنو الشيء اللي نجموا نحكيو عليه، اللي نجموا نتحدثوا عليه وما ينجمش يسبب لك مشاكل ولا يسبب مشاكل لسائر التحقيق؟ هو معناها مش اللي كنت فيه مش مجرد معناتها اقوال، لا هو تحقيق رسمي معناها. دونك كل كلمه معناتها بحسابها اللي قلتها، على خاطر كيما تنجم تعاون وتضوي في قضيه سي شكري الله يرحمه، كيما تنجم تظلم عباد معناها. دونك ديجا معناها افون دو كومونسي à dire شنو اللي شفت غاديك وشنو اللي فما، je voudrais dire que حتى كلمة من اللي قلتها ما نتراجع فيها، وحتى قول من اللي قلته ما نتراجع فيه. et je suis absolument sûre et archi sûre de ce que j'ai vu. وانا ما وصلت كلمت وما اتصلت بوسائل الاعلام الصباح، اول حاجه عملتها ما كلمتش الشرطه، كلمت وسائل الاعلام اللي انا ما نحبش تصير لطفي نكذب.
معناها سكتة قلبية ولا تتكلفت الحكاية ولا ما توصلش كيما هي. فوالا. ثاني حاجة، أنا اليوم كي كنت في التحقيق واجهت حارس العمارة متاعنا اللي نسكنوا فيها، أنا في الطابق الرابع وسي شكري الله يرحمه في الطابق الأول، والشوفور. دونك جابوا الشوفور وحاولوا يسألوه وحاولوا معناها يديتورن ان بو لي كيستيون، مي يكونيس لي ريبونس. فما دي ريبونس اللي يعرفوهم، كيما مثلا جبدوا له الاكستريم تاع التليفونات اللي عملهم اليوم، دونك يساف بيرتينامون شكون كلم وشكون ما كلمش وهو شكون كلمه. كيف سألوه إلا مانتي، كذب على التليفونات اللي جاوه. كيف سألوه قالوا له فماشي سيد جاي وحكي معاك في الصباح، قال لهم من الأول قال لهم لا، وبعد قال لهم ما نعرفش، وبعد قال لهم ليه ما علاش شنو يا اخي انا ما نعرفش وانا دخلت بعضي معناها متاع عبد ما نجمش يكون نساء بخيتو في الصباح، معناها ماهيش عمناه ولا هي في الصباح. تتفكر روحك صباح جاي واحد حكي معاك في الكهرباء ولا لا؟ الشوفير هذا فماشي معلومات توفرت عليه، اسكو عنده مده يجي سي شكري بالعيد الله يرحمه في الصباح، معناتها هو بيدو ديما يجي؟ لا ماهوش هو بيدو، ماهوش هو بيدو، وهو حسب ما قال، هو قال رفيق، هو قال سي شكري رفيق، معناها ينتميوا لنفس نفس الحزب. Ça n'a pas été vérifié. Je n'ai pas été informé que الحكاية صحيحة. Et ليه ما تمام. دونك الحكاية كيما هذه اليوم صارت في تونس، تصفية، يعني انت كنت شاهدة على عملية تصفية سياسية. شنو المساج اللي خرجت به اليوم بعد نهار كامل عديته ما بين وسائل الاعلام والتحقيق؟ اليوم نادي، خلينا نمشيو لنادي لا بيرسون، شنو هو المساج اللي خرجت به اليوم؟ هو توت فاصون اللي نحب نقول معناها اللي اليوم نادية جورنالiste était totalement absente. معناها mon comportement de ce matin n'a pas du tout été celui d'une journaliste. Une journaliste n'aurait pas contacté, n'aurait pas réagi comme ça. Elle aurait plutôt معناها cherché à connaître la vérité. وأول حاجة تعملها تهز الكاميرا نتاعها وتهبط. أنا أول سين صورتها هي السين تاع الأمبولانس، ما يدي ما نجم تمس حتى شيء قبل، ما نجمتش حتى نتكلم. Voilà, si Chokri étant un ami, un très grand ami à moi, donc ma réaction vraiment, أنا بدي j'étais surprise، قلت كيفاش معناتها لا نجمت نبكي لا نجمت نعيط لا نجمت نصيح لا حتى شيء. Ce que j'ai remarqué c'est que وسائل الإعلام مش اللي أنا اتجهت لهم، مي بعض وسائل الإعلام اللي كلمتني سي دو ماتراكاج، سي دو ماتراكاج معناها سا مانك دومانيتي تو سامبلومون. ما يشوفوش كي تقول له راني تعبة راني ما نجمش نتكلم راني قوالي عطيتهم 20 مرة. كيف مشيت أنا نحقق كل ما يدخل عون يعاود ياخذ قوالي بالمرتين وبالثلاثة، وكل مرة ils essayent de détourner la question. راهو سي فريمون معناها une déstabilisation énorme. Donc فوالا معناها peut-être que وسائل الإعلام تحب توصل المعلومة، تحب المعلومة توصل صحيحة، تحبها توصل من عند نفس العبد للناس الكل. Je suis totalement d'accord. Mais il faut quand même un peu arrêter le matraquage. Je n'en peux plus.